السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طارق بالميمي في فيديو جديد في la comptabilité des sociétés، الفيديو رقم 4 اللي غادي نشرحو فيه ان شاء الله versement anticipé. بالنسبة les étudiants ديال centre université، كيما centre université بلميم، كيف ما وعدناكم ان شاء الله دقه بدقة تنكملوا هذا الموديل. ما كرهتش ندير les vidéos على كاع les modèles، ولكن يعني الوقت ما كيسمحش وبزاف ديال العوامل اللي كتدخل هادشي، ولكن ان شاء الله غادي نحاولوا في اقرب وقت على الاقل نسالوا على هذا الموديل، وان شاء الله نحاولوا نديروا des vidéos اخرين في les autres modèles، soit في les autres semestres. اليوم غنهضروا على versement anticipé. شنو كاين فاش كنهضروا على versement anticipé؟ c'est-à-dire انه واحد l'actionnaire كي اللي كيجيب لينا des apports ولا كيجيب لينا المساهمات ديالو قبل ما نطلبوهم ليه. يعني هذاك مسيو اللي هو versement ولا actionnaire anticipé كيجيب لنا واحد la part ديالو، soit totale soit partielle، ولكن دائما كيجيبهم لنا قبل الوقت. حنا غنشوفو كيفاش نتعامل معاه. غادي نعطيو واحد ال cas اللي هي simple باش نفهمو هاد يعني ال démarche ديال l'actionnaire anticipé كي داير. غنفترض واحد société X qui constituée في le 1 جانفي 2017 بواحد ال capital ديال 2000 درهم en numéraire. مزيان، حيت انا ملي كنقولو capital en numéraire، donc غادي يكون versement par la banque ولا chèque bancaire et cetera. هنا غنفترضوا بانه في jour de souscription هاد la société دارت libération ديال l'un quart فقط. فاش كنقول لك libération ديال l'un quart، يعني 500,000 درهم من ال capital، وداك اللي 3 كار اللي بقات هذه هي non libéré، يعني هذا هو actionnaire capital souscrit non appelé، ولا داك la part اللي هو مازال ما عيطنا ليه ومازال ما تليبيرا، غادي نسموه او غادي نحسبوه غادي يكون هو 1,500,000. مزيان، حيت الان عرفنا المعلومة الاولى انه la libération était partielle، وانه راه واحد الاربعة ديال اللي libéré و 3 sur 4 هو اللي non libéré. جا هنا عطاك واحد المعلومه، قال لك واحد l'actionnaire monsieur هاك la part totale ديالو هو 300,000 درهم مثلا، هذا هو la part totale ديالو. وقال لك هاد monsieur Y راه libéra لنا كلشي حتى هو مع دوك les actionnaires في le jour de souscription، يعني نهار souscription هو libéra كاع داكشي اللي عنده، الفلوس كامل اللي عنده جابهم لنا في نهار la souscription. donc هذا actionnaire شنو دار؟ هو ال propriété ديالو ولا la part ديالو من ال capital 300,000 درهم. donc واش ديك 300,000 درهم فاش داخله؟ واحد l'un quart منها obligé عليه يجيبو نهار ال constitution ولا نهار la création، اللي هو شحال؟ واحد الاربعة من 300,000 يعني 75,000 درهم obligé عليه يجيبها، زائد واحد 3 كار مازال la société ما عيطات ليهم، هو جابها لنا قبل الوقت اللي هو شاط منها 225,000 درهم. يعني واش دار اذا باش نحلوا هذا الشيء؟ واش دار هو؟ شد 75,000 من la part ديالو حطها مع الناس ديال 500,000، وزاد لينا 225,000 ديالو اللي هي في la part ديالو. donc حنا في النهار الاول واش دخلت لنا غير 500,000؟ لا، دخلت لنا 500,000 زائد داك 225,000، هذه اللي غادي نسموها versement anticipé. donc هنا بهاد ال versement anticipé كيفاش غادي نخدم عليه؟ غنفترض عندها واحد انه في 1 4 2017 داروا لنا l'appel ديال le reste de capital اللي هو 3 4، عاد عطاو انه comme délai de libération ولا اخر date de libération هو 1 5 2017. حنا غير افترضنا شفنا كيفاش غنديرو دابا les opérations ديالنا. اول حاجة خصنا نديرو promesse. فاش كنهضر لك على promesse يعني اشنو وعدونا، باش وعدونا les actionnaires غيجيو اسيدي في نهار ال promesse وعدونا بانهم غيجيبوا لنا les apports en numéraire اللي هو associé compte apport en société. En société بغيت نكتب لينا، نكتبها، ما بغيتش نكتبهاش. 34 60 واحد ال capital اللي هو قيمة 2 مليون ديال الدرهم. وهنا شحال ليبيراو لينا؟ يعني actif associé compte d'apport en société anonyme ليبيراو لينا 500,000. Donc ما كاينش اللي كيدير. تعرفنا في الفيديو ديال la libération partielle انه كنزيدو واحد ال compte جديد سميتو actionnaire capital souscrit non appelé، يعني ال capital اللي مازال ما عيطات ليه la société، وكنديروه في journal حتى هوايا باش نديرو l'équilibre ديالنا اللي هو 11 19 وغادي يكون بقيمة 1,5 مليون. يعني هذا 3 على 4، هذا هو actionnaire capital souscrit non appelé. Donc هاد ال compte باغي ندير réalisation دابا في même jour، يعني في 1 نيت 1 2017. Réalisation اش كنا كنديرو؟ كنا كنديرو banque associés، يعني داكشي اللي عطاونا، compte d'apport en société numéro مثلا. شحال داكشي اللي تليبيرا لينا؟ شحال تليبيرا لينا؟ جابوا لنا 500,000 كلهم. هاد monsieur Y جابوا لنا 500,000، ولكن هو زادنا، جاب لنا واحد الاربعة اللي داخل 500,000 وزاد لنا 225,000. Donc راه ما دخلتش لنا 500,000 كلها، دخلت لنا في la banque 500,000 زائد 225. Donc الا كتبت هنايا ما غيكونش l'équilibre. Donc ضروري خصني نزيد واحد compte جديد، ندير بعدا هادو 51 41، هذا associés compte 34 61. هنا غيتزاد compte جديد اللي هو 44 68، هذا كيتسمى autres comptes créditeurs، لا autres comptes d'associés، autres comptes d'associés créditeurs. هاد autres comptes d'associés créditeurs شحال غيدخل؟ غيدخل لينا من la part اللي هو دار ليه ال versement anticipé. شحال؟ 225,000. Donc 225,000 زائد 500,000 غتكون هي 725,000 اللي دخلت ليا في la banque في le jour de souscription. كيما قلت لكم قبيلة راه ما دخلتش ليا 500,000، انما 500,000 زائد 500 زائد 225,000. Donc هذه هي كتسمى ال réalisation. مزيان، ساهل. غنجي غندير، قال لنا داروا l'appel 1/4/2017، actionnaire capital souscrit appelé non versé، وهنا actionnaire capital souscrit non appelé. هادو هما les écritures ديال l'appel ديال 3 كار اللي بقات، حيت قال لك le reste capital. شحال le reste capital؟ هو 1,5 مليون، 1,5 مليون. Voilà. دابا انا نهار ال réalisation اش كنت غندير؟ في نهار ال réalisation اشنو دخل ليا ب la banque؟ وعندي داك actionnaire capital souscrit appelé non versé، شحال هو؟ 1,5 مليون. ولكن واش في la banque vraiment دخلت لي 1,5 مليون؟ لا، ما دخلتش لي 1,5 مليون، حيت كاين واحد ها هو هذا راه كيتسني هذيك 3 كار اللي حنا يلاه طلبناها ليه باش يديرها ليا في 1/5/2017، هو راه déjà ليبريها في le jour de souscription. Donc انايا خاصني ندخلو بانه ها هو دابا راه مابقاش هو بلا ما يجي، انا حولتو débit autres comptes d'associés créditeurs. هاد autres comptes d'associés créditeurs مالو؟ عنده 225,000 هي اللي كيتساند. Donc انا واش دخلت لي 1,5 مليون كلها؟ لا، دخلت ليا 1,5 مليون ناقص 225,000 اللي هو déjà جاب ليا. Donc 1,5 مليون ناقص 225,000 غتعطيني 1,275 مليون. هادشي فقط اللي دخل ليا la banque. 34 62. 60، 11، 19. مزيان. هادشي فقط اللي غنجي هنا غندير، هذا هو libération de la part appelée. مثلا حاجة جديدة اللي كتزاد، واخا نعاود نشرحها. كنا في الاول الا ما كانش عندي داك autre compte à créditer كنت غنحط la banque ونحط داكشي اللي طلبت، ولكن انا ملي طلبت مني 500,000، هاد 3 كاع اللي طلبت واحد راه déjà versé ليا، donc هنا كان كيتسالني، هنا وليت صافي ما كيتسالني ما كنسالو، رديتهم في الدين صافي. هادشي اللي غندير. واش هذا نتسنى هذا باش يعطيني شحال نخليها effectivement في la banque. هنا خصني انا نكافئو، يعني خصني نعطيه intérêts des emprunts et dettes، باش مثلا ب la banque غادي نعطيهم ليه هاد les intérêts ولا هاد paiement les intérêts. علاش عطيتهم ليه؟ حيت هاد السيد ما خلانيش نتسنى ولا شي حاجه، جابهم لي قبل الوقت. اذا انا هذا راه خصني كتحفيز انه هادو هما les intérêts، يعني اللي غنعطيه انا اللي غيستافد معايا، ماشي les intérêts اللي غنضربو بهم، اللي غيستافد معايا اللي هما je 63 je pense 11 ولا بونك. كيفاش كنحسب هاد les intérêts؟ هاد les intérêts كنشد ال montant اللي هو versé ليا، يعني versement anticipé، في le taux اللي كيعطوني، مثلا غالبا كيعطو 10% ولا 12% fois la durée. شنو هي la durée؟ انا شرح، ها هي، عقلوا عليها. La durée من نهار دار لينا هو ال versement anticipé، يعني من 1/1/2017 حتى النهار اللي كلشي دار libération la part اللي هو anticipé لينا، اللي هو 1/5/2017. Donc خصني نحسب شهر 1، شهر 2، 3 و4، هادو كاملهم 4 شهور اللي خصو يسال عليهم من واحد le taux، وغادي نحطو هنايا ونحط هنا la banque. Donc هنا كنتمنى نكون شرحت لكم versement anticipé. الا كاين des questions خليهم في ال commentaire. ما تنساوش تابونا معنا في la chaîne طالب وميمي، rejoindre ال FSG كومي اس 1 6. ان شاء الله في الفيديو الاخر غادي نحاول نهضر لكم، يعني هذا غير sous forme des applications باش تفهموا غير ال principe، ومن بعد ان شاء الله نخدموا les TD، غادي يبان لكم داكشي واضح. كنتمنى نكون وصلت لكم فكرة بابسط الطرق، ما نطولش عليكم، وان شاء الله في الفيديو الجاي الا كنتو غتسنوني غادي ندير لكم versement retardataire، يعني ملي كيكون actionnaire دار لنا ال retard غتجيب لنا كلشي. Donc معاكم طالب قولمي.